كيف ما كتلاحظوا هذا هو مقر محل ميغا كويزين. مرحبا بالجميع. نتوفروا على عروض طيله السنه. عندنا قناه كنحطوا فيها لي فيديو يوم الثلاثاء ويوم الجمعه، قناه ميغا كويزين اللي كترحب بكم دائما، ومرحبا بكم في محلكم. السلام عليكم واهلا وسهلا بجميع متتبعينا الكرام، زبنائنا الكرام اللي كيتوافدوا عندنا في ميغا كويزين، وكذلك الناس اللي كيشوفونا عن بعد، اللي كنتمنوا من الله سبحانه وتعالى كلهم تكونوا بخير وعلى خير. اللي يقدر يجي لميغا كويزين مرحبا به، وحتى اللي ما قدرش مرحبا به. ميغا كويزين منكم وليكم. ميغا كويزين بجديد حصري، جديد متميز، جديد دائما بدايه الاسبوع كيكون عندنا فيها منتوجات حصريه. كنسلم كذلك على الجاليه المغربيه اللي كنتمنى من الله سبحانه وتعالى كلهم يكونوا بخير وعلى خير، و عندنا فيهم متتبعين كثر مشكورين حتى هما على التتبع. نبدا معكم منتوجات مزيانين. الاثمنه كما هو معلوم، يعني هناكم الله ديما الثمن مناسب. اللي شاف معنا الفيديو لاول مره تعاونوا معنا في لاشين، فعل الجرس، تفعيل الجرس مهم بزاف، واختيارات، وتقاسموا الفيديو مع اكبر عدد ممكن من الاصدقاء ديالكم، الاحباب، الجيران العزيز عليكم. نبدا بهاد الطابي، هادي طابي مزيانه للرياضه، للحمام، طابي مزيانه 25 درهم، فيها عبار كبير، فيها شي 5 ولا 6 الالوان عندكم هنا، وزيد عليها عندي هنايا الغوز الازرق وغوز بارد 25 درهم. معكم في واحد ديادون، هادي ديال الرجال، هادي ما فيهاش الالومنيوم، سين الومنيوم كاتبينها هنايا، بافاريا ماركه معروفه. هذا المنتوج بالضبط كان داز معانا وسالا بزاف ديال الرجال كيجيو عندي وتيقول لي يلاه خليك عاودوا لينا، وفرناه. الثمن ديالو 25 درهم، رائع رائع جدا، شهادات الجميع. بزاف الناس قلت لك وصاوني بزاف نجيبو، الحمد لله هو في ميغا كويزين. هذا ديادورون انتيم حتى هو 30 درهم. واحد القرعه سيليكون، هذه قرعه وملي كنساليو بها كنجمعوها كتولي بحالها، حقيقتها هي هذه، وملي كتجمع كتولي بحالها. الثمن ديالها 30 درهم. لاحظوا يعني بعد ما كنسالي بها واحد القرعه اللي رائعه سيليكون كيف ما قلت، كتجمع بواحد الشكل، لاحظتوا بواحد الطريقه سهله كتجمع. لاحظوا يعني فيها لوينات كيف ما كتشوفوا، وفيها شي لون ثالث. الثمن ديالها 30 درهم. دوزنا لكم لي ناب ديال الطبله، وحطينا واحد لاناب اللي رائع وبثمن ديال 15 درهم. يعني انا كنستحضر الناس ما كيديوش واحد جوج، اغلبيه كيدي 3 4. الصراحه مزيان رطب، راه باقا فيه شي كميه. الثمن ديالو كنا دوزناه ب 15 درهم. هادو واحد المقيبطات هنا راه سيليكون باش كتشدوا داك لاناب باش ما كيبقاش يتحرك. فيها 4 ديال المقابض، كيشد الطبله وكيشد لاناب من الفوق. الثمن ديالهم 10 دراهم. هادو غندوزهم الصراحه للامانه. الحجم الكبير رجا بالنسبه لهذا اللي دوزنا ديال المفاصل الظهر، زعما هذا هنا بزاف الناس. شي حرائق كان كيمر بهم في الركابي ديالهم، في اليدين، في الم الظهر. الصراحه واعر خطير نصاوب بمنتوجات طبيعيه. كنا شكرنا الناس والحمد لله على الاقبال كبير. كنا طلبنا منكم رحمه الوالدين، مازال كنطلبوا منكم تشكرونا وكنطلبوا رحمه الوالدين. الثمن ديالو 20 درهم. 20 درهم. هذا الحجم الكبير ديال 15 درهم راه باقي. هذا زيت كيشكانك ديال الهند اللي فيه 21 عشبه. هذا نروي واحد القصه بعجاله. واحد الكليانه كانت دارت لبنيتاتها داك الكيغاتين باش تسرح لهم الشعار وكذا، دونك مع المده رجع الشعر لحقيقته، بقى تيتقراد وكذا. هذا هو اللي فكها. هذه شهاده حكاتها لنا هنا في لاكيس بانه لقات رائع جدا. كيف ما قلت انا كنت نصحت به، والحمد لله ملي كنصحوا بشي حاجه كتكون مجربه وخير دليل. كدوز واحد السيمانه ولا 15 يوم كيجي واحد الزبون ولا واحد الكليانه كتقول لك اودي ها بالفعل رائع جدا. كنصح به المره الثانيه. هذا 30 والكبير 50 درهم. هضرت عليه ان ضد تساقط الشعر كيعالج الزغبه من دوك الزغبات اللي تيوقع فيها جوج في الاخير. بزاف الحوايج كيديرهم هذا الزيت هذا طبيعي. غنجيو نشوفوا 21 عشبه، 21 زيت، البابونج، اركان، الشمس، يعني بزاف هما كاملين هنايا كيف ما تنقول. الثمن ديالو راه ثمن حصري في ميغا كويزين. الصغير 30 والكبير 50 درهم.
هاد المكانه هذه العجيبه اللي دائما صراحه مكانه زوينه، فالسيفيكاسيون ديال الطاليان شي حاجه مزيانه، والثمن ديالها 80 درهم. هي مازال عندنا فيها شي حاجه، هذه للرجال صراحه مكانه اللي بغى ينوع مره مكنه زوينه صراحه، كتجي مع كلشي، مع الجين، مع كلاس، مع شمال فيها كتجي زوينه الصراحه. الثمن ديالها التذكير هو 80 درهم، باقا فيها شي كميه حنا عرضناها اليوم. هاد العطور هادو ديال المنزل هذا بريحه الولد، هادو جايين من بولونيا، هذه واحد لا مارك اللي معروفه، كنا حتى هما الحقيقه وفرناهم، وانا دابا كنحركهم كنشم الريحه ديالها، يعني وسط القرعه وسط لومبالاج وكتشم الريحه ديالها. هذه كدار على هذا الشكل هذا اللي كيبان لكم هنا، كتحيد القرعه، كدير فيها هاد العويدات اللي هنا في الجنب، وكتحطها في صالون، في حمام، في اونطخي، في الدخله ديال الدار، ديما كتشم ريحه زوينه دائما. الثمن ديالها 45 درهم. كاينه بهاد جوج النكهات اليوم، نكهه الورد. هنا واحد الغراف بيكنيك فيه الكيسان ديال البلاستيك لي بي بي 5، وفيه الكاس ديالو، الثمن ديالو 30 درهم. هذا راه زوين بزاف، فيه 3 الوان، باقا عندنا فيه واحد الكميه قليله. هادو اللي كتشوفوا كلشي كان تيتسناهم، طلبتوهم منا زبناء كثير، طلبوهم منا، كنهضروا جبنا لكم هادو ديال الحليب اللي صراحه زوينين بزاف. كنهضروا على اينوكس 18/10، كنهضروا واحد الماتير، واحد لا ماتير صراحه اللي ما كيتبدلش لهم اللون هذا. يعني كتعرفوا بان كنديروا كنسخنوا فوق البوطه، كاين اللي كيدير فيهم قهوه، كاين اللي كيدير فيهم الحليب، فيهم هاد البلاصه هذه باش كنكبوا بواحد الاريحيه، يعني فيهم كاملين متقيقلين. دابا هزيتها صراحه غنفاجئكم في واحد الثمن، فيهم واحد الثمن خيالي اللي 50 درهم فقط. 50 درهم يعني لاول مره في ميغا كويزين هادو بهذا الثمن، ولكن دائما تسهلوا عندنا الكثير، حنا معكم في العروض صراحه، وضروري خصنا نكون معكم حتى في المنتوج. هنا هاد هاد البلاستيك هذا اللي كتشوفوا عندنا هنا، هذا الشيته ديال الحمام كتكون في الطواليت، هذه ديامو. لاحظوا الثمن ديالها، واحد الثمن جد مناسب ديال 25 درهم في هاد الالوان هادو. هاد الشبكه في نفس الوقت صفاي، نقدروا نحطوا اللي بغينا نغسلوه، وملي بغينا نصفيوه كنشدوه بهذه الطريقه هذه، يعني عنده هاد البلاصه علاش كيجلس، وهنا كذلك الا قلبناه يعني يمكننا نغسلوه نشفوه نديروا اللي بغينا. الثمن ديالو 20 درهم. وكاين الحجم، كاين الحجم الكبير ديالو كيدير 25 درهم، الفرق هو 5 دراهم. ولاحظتوا كيف ما قلت راه تبارك الله ما شاء الله راه كيهز، وميم طون عنده نفس هاد البلاصه علاش كيوقف من هنا كيوقف حتى هنا، يعني داكشي اللي كنحطو كنقلبوه كنكونوا كنصفيو واحد الصفاي اللي رائع جدا. وبامكاننا غير بهذه الطريقه هذه كيدوز الماء وكيبقى لينا داكشي اللي درنا قطاني ولا خضره ولا اي حاجه درناها. الثمن ديالهم 25 درهم هذا الحجم الكبير، والصغير 20 درهم. وفرت لكم اليوم واحد المقالي اللي رائعين، المقالي اللي صراحه كتعرفوا ميغا كويزين اواني صحيه عاليه الجوده، الصحه عندنا من الاولويات ومن المهم. المقالي اللي عندنا معكم اليوم جبناهم ريجيم، صراحه انكم تقدروا طيبوا فيهم، ما ديروش الزيت، يعني تشحروا اي حاجه ديروا، والناس اللي كيديروا لومليط اي حاجه ديروها بلا زيت. طبيعه الحال اللي كيبغي ينكه بالزيت في الاخر تنسالي عندكم كثير زيت العود، يعني صراحه. ولكن شي حاجه اللي مزيانه الديزاين ديالهم زوين، كيبان لكم هنا بحال العود. لاحظوا 70 درهم مقلب هذا الحجم هذا 70 درهم. هادو صراحه هادي 90 درهم، 100 درهم. شوف مقله قداش تبارك الله ما شاء الله، وشي حاجه مزيانه. والكبيره ديالها 110 درهم، يعني 28 سنتيم 110 درهم. مقالين اللي رائعين عندنا حتى في هذا اللون الاسود. مي هاد جوج العبارات كبار هما اللي فيهم الاسود والكريف، هاد جوج لوانات العبارات كبار اللي ديال 100 وديال 110 دراهم. واحد الديزاين اللي زوين بزاف، لاحظتوا رائع جدا، وفيه شي حويجات اللي كيف ما قلت زوينين. بالنسبه للاثمنه كيف ما قلت 70 90 100 110 درهم. لاحظتوا 10 درهم الفرق اللي بين عبار. هذه دائما في منتوجات ميغا كويزين تيكونوا اثمنه مناسبه، واخا تيكون المنتوج عنده قيمه، ولكن الحمد لله الثمن كنهبطوه باش كيبقى دائما الجميع تيستافد الحمد لله في هذا المحل. غندوز لهذا الديكور اللي كتشوفوا ديال هاد المرايات هادو، اللي صراحه واحد الديكور اللي رائع جدا. غنسولديو، غنزيدو مازال نسولديو. هذه كانت عندنا ب 350، فيها واحد الكميه اللي صافي اخر ما تبقى غتسالوا عندنا ب 190 درهم. لاحظوا 1 2 3 4 و5
هادو تفرقوهم كيف ما بغيتو نتوما، حنا حطيناهم على هذا الموضوع، نتوما لكم الاختيار. الصراحه رائعين جدا. بزاف الناس تيقول لي واش غادي يتصداو؟ لا، ما غاديش يتصداو. الصراحه هكا تيبقاو كيف ما كتشوفوهم. رائعين. الثمن 190 درهم. 190 درهم، نسطر عليها سريعه. و صراحه بزاف ديال المواضيع تيكون عندنا ما نحطو فيهم. وهذا واحد من الحويجات اللي غيعطينا واحد الجماليه للحيط. فين حطيناهم كان بيت النعاس، كان دخله ديال الدار، كان الصالون، فين ما حطيتهم سيجور، فين ما حطيتهم كيجي زوين. والثمن جد مناسب، وشي حاجه اللي ما طلبش منا عناء، ماشي حاجه ما غتكرفس ما حتى حاجه. دونك حاجه مهمه ومهمه بزاف. تفكروا هذا الثمن هذا ديال 190 درهم فقط. 190 درهم، كميه محدوده. هاد الكروسات الخضراء اللي كيبان لكم وبهذا الشكل الراقي ديالهم، صراحه منتوج جديد، منتوج راقي. الثمن فيه كذلك جديد. من 220 تاخذوهم في بدايه الاسبوع ب 180 درهم. بدايه الاسبوع موفقه كانت من الجميع، ولكن حنا كنكونوا معكم دائما فيها بمنتوجات صراحه حصريه وبثمن جد مناسب. 180 درهم. لاحظوا الكروسه، الزوفه اللي بغيتي صحيحه مزيانه، وبالاضافه لهذا الديكور اللي فيهم واحد المنظر فيها مزيان. صراحه منتوج اللي كنلقاوه في بلايص اخرين غالي بزاف. انا كنعرف هذوك شحال كيتحطوا، ولكن الحمد لله في ميغا كويزين بهذا الصح ديالهم 180 درهم فقط. منتوجات ميغا كويزين متعدده متنوعه وفيها بزاف ديال التغيير الحمد لله. اللي خصكم مرحبا بكم. كنشكركم بزاف على التتبع، على الوفاء القناه، وفاء لهذه المحطه، ووفائكم المحل ميغا كويزين. اللي شاف معنا الفيديو لاول مره يتابونا معنا في لاشين، تقاسموا الله يخليكم مع اكبر عدد ممكن من الاصدقاء والاحباب. هاد الفيديوهات هادو يستافدوا الناس بزاف من هاد العروض الحمد لله اللي كنحطوا في ميغا كويزين. بقى لي نقول لكم ارضاؤكم هو هدفنا. الى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم.